أرجنتيني ما شاء الله دخل المسجد وقال أنا حاب أشوف دينكم الإسلام كيف، وصلى معنا صلاة الفجر وحاب يشوف القرآن. ثانك يو. معك؟ صاحبك ولا تعرف عليه؟ انا تعرفت عليه بالصدفه، فاحسن ما اربع محلات مش منيحه اجيبه على الجامع اشوف. هو لوحده؟ لا مع اخته، اخته كمان عم تصلي هون. ما شاء الله. بعدها هي عم تصلي النسوان وجبته هون كمان خليتها تتوضا وبجي. ممكن اعملها تلفون؟ انا هيك خليك واتساب. بس انا نسيت شنطتي بالحمام وخايف تنسى. وأشهد أن محمدا رسول الله. ون منت بصور عشان أبغى هذه. أشهد ون منت اصبر دقيقة. ون منت بعلم الدخول على الإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. الله اكبر. الله أكبر. الله اكبر.